من دون ميعادي، من دون أن تقلق أولادي، أطرق علي الباب، أكون في مكتبتي في معظم الأحيان. اجلس قليلا مثل أي زائر، وسوف لا أسأل لا ماذا ولا من أين. وعندما تبصرني مغرورق العينين، خذ من يدي الكتاب، أعده لو تسمح دون ضجة للرف حيث كان. وعندما نخرج لا توقظ ببيتي أحدا، لأن من أفجع ما يمكن أن تبصره العيون وجوه أولادي حين يعلمون.